السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم جبنا لكم موديل مندوزة خوتي، صدقوني غير هبال وتحفة و très très bien fini خوتنا، و en bois rouge وال baleurot تاعها multiplié. خوتي عشاق ال capitonnage رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا la chambre مندوزة هذه تحتوي على 3 portes coulissantes خوتنا، فيها le lit تاعها 1.60 1.90، فيها coiffeuse تاعها L partagée خوتي، و capitonné تاعها tête de lit تاعها فيها les LED خوتنا تشعل بالضوء، عندك فيها trois spots خوتي، وفيها ال coffret. خوتنا عشاق ال coffret رانا خدمنا لكم spécial على جالكم خوتنا. هاد la chambre بسم الله نبداو نوصف لكم فيها خوتي، ولا خلوكم ضربوا فيها المحا خير. خوتنا بسم الله la chambre هادي finition تاعها تحفة كيما راكم تشوفوا خوتي. Avancez عندي finition تاعها في ال blanc خوتنا، parce que قليل اللي راح يخرج لك la finition تاعها في ال blanc هكذا كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. ونشكر العمال اللي خدموها خوتنا، ونشكر جميع الانسان اللي راه يتبع فينا وجميع تراب الوطن خوتنا. La finition تاعها ما نحكيلكمش خوتي. Le haut تاعها خوتي فيه 3 spots كيما راكم تشوفوا، تحفة ما شاء الله. Finition خاوتنا toujours كيما راكم تشوفوا فيها. Capitonnage تاعها في البوردو خاوتنا، تحتوي على 3 portes coulissantes خاوتي، واحد في ال milieu كبير كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. بسم الله ندخلوا داخل خاوتنا. عندكم فيها quatre étagères كيما راكم تشوفوا. ال baleurot تاعها خاوتنا multiplié، يعني كونكم يعني خاوتنا من ناحية الصحة حاب يقول ترفد ما شاء الله خاوتنا. ال milieu تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا، عندكم فيها la tringle plus étagère plus caisson تحت رافد deux tiroirs خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه. Très très bien fini خاوتنا، تحفة finition تاعها. وال côté اللي منا مقسومة لداخل séparation خاوتي كيما راكم تشوفوا. Côté هذا فيه la tringle وحده plus étagère. La finition كيما راكم تشوفوا من برا ومن الداخل خاوتنا كيف كيف. الجهة اليمنى خاوتي واش كاين على اليسار كاين على اليمين خاوتنا. Visage تاعها خاوتي ما نحكي لكمش، صدقوني غير تحفة ما شاء الله. ال visage تاعها خاوتي كيما تحبوا تمونطيوها تمونطيوها. كنتو مع الارموار خاوتي مندوزه خاوتنا. نروحوا le lit تاعها كيما راكم تشوفوا اللي فيه 1.60 sur 1.90 خاوتنا. Capitonnage تاعو تحفة ما شاء الله خاوتي. نروحوا grand dossier تاعها جاي على style deux dômes خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه. La couleur تاعو في ال bordeaux toujours imperméable tissu خاوتي. عندكم فيها ال LED هنا لداخل خاوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني تحفة ما شاء الله. L'encadrement تاعها كامل en bois rouge خاوتنا. جوزو عندي ن proposer لكم خاوتي table de nuit كيما راكم تشوفوا فيها. درنا لكم قاعدة زجاجيه fumée خاوتنا، عندكم فيها deux tiroirs. درنا لكم هنا ال capitonnage باش يجي متناسق مع الارموار ومع le lit تاني خاوتي. بسم الله لداخل خاوتنا كيما راكم تشوفوا fini و très très bien fini خاوتي. فيها deux tiroirs les coulisses importation خاوتنا، شدوا على روحكم كيما راكم تشوفوا. هذا le lit و la table de nuit خاوتنا. عندكم فيها ال coffret تاعها كيما راكم تشوفوا فيه، درناه لكم زيادة خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه تحفة ما شاء الله. Capitonnage تاعو كامل باولو. نروحوا خوتنا المراة الجزائرية تحب coiffeuse في la chambre، تفضلوا معنا. درنا لكم L خاوتنا L partagée كيما راكم تشوفوا فيها. عندكم فيها 3 tiroirs les coulisses importation خاوتنا كيما راكم تشوفوا. قاعدة زجاجيه فيه خاوتي، زدنا قاعدة زجاجيه فيه خاوتنا. L'encadrement تاعها كامل en bois rouge. درنا la capitonnage تاعها deux dômes خاوتي كيما راكم تشوفوا باش يجي متناسق مع le lit تاعها خاوتنا. السعر تاع la chambre هادي ان شاء الله تكون عجبتكم. La chambre مندوزه خاوتنا السعر تاعها اللي راهي في ال promotion 13 مليون 800 خاوتنا مع النقل والتركيب خوتي، ورانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. ما تنساوش les j'aime و les commentaires خوتنا، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. خوتي كاينه حاجة نلحقها لكم، عندكم ال pack D 25 اللي راكم تعرفوه خوتي، اللي فيه matelas D 25 semi coffret porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند، السعر تاعو 3 ملايين. وال pack D 30 اللي فيه matelas D 30 خوتنا و semi coffret و porte-manteau و pouf وزوج مخايد ومسند ب 3 ملايين و500 خوتنا. واللي عجباتو هاد la chambre ما عليه غير بالاتصال خوتي، كثرونا ب les j'aime و les commentaires. مشكورين، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم.